عسلامة. اليوم باش نعملوا مع بعضنا البايلا. البايلا هو طبق اسباني يجي غلال البحر مع الروز، حاجة ياسر بنينة وخفيفة وخاصة مشهورة ياسر في اسبانيا. اقعدوا معايا وتابعوا ال recette حتى للاخر. انا هنا خديت القلايه متاعي، حطيت فيها زيت، قصيت لها راس بصل جويد، كيف كيف قصيت لها قرين فلفل قصيته دوائر، وحطيت لها هنا الجلبانه. توا في المرحلة هذه باش نخليها تتقلى شوية كيما هكايا، نخليها تتقلى. توا باش نزيد عليهم الروز، باش نحط هنا كيس روز. توا نحرك الروز، ندخل فيه هذاك الزيت والبصل والفلفل، خلطوا كل مع بعضه كيما هكا، ونخليه كيف كيف يزيد يتقلى مع الخضرة. زدت عليهم هنا كزبر ومعدنوس وكلافر. توا نخلطهم الكل مع بعضهم. توا باش نزيدها الطماطم المعجونة، نحط تقريبا مغرفتين طماطم ما يكونوش معبين برشا. نخلطوهم كيما هكايا. وتوا باش نفوح بالكركم، فلفل زينة، حطيت الفلفل اكحل، وتوا باش نزيد الفلفل الزينة هكايا، ونزيد التابل والكروية، ونزيد عليهم الملح. توا نخلط الفاحات مع الروز كيما هكايا، ومن بعد نزيد عليهم الدجاج. انا حطيت هنا الدجاج نتاعي حطيته يتقلى. وتوا من بعد ما كملت قليت الدجاج خلطته هنا مع الروز. انا هنا قليت الدجاج على خاطره الدجاج نتاعي مثلج، نحطه direct يسيب لي الماء في الروز. وحطيت هنا شوية كاليمار يتقلى كيف كيف، نقليه شوية نزيدو بلا sauté ونخلطو مع الروز هنا والدجاج. توا هنا زدت الثوم، خلط هكايا الثوم مع الدجاج والروز مع بعضهم. وتوا بعد ما كملت قليت هنا كعبات الكاليمار زدتهم هنا على الروز. وانتوما كي يبدا عندكم اي انواع حوت زيدوهم، كروفيت اي حاجة كيما هكا. نخلطهم الكل مع بعضهم، نخليهم يتقلاو شوية. وفي المرحلة هذه توا باش نزيد الماء. انا نفس الكاس اللي قصت به الروز هو الكاس اللي نقيسو به الماء. انا حطيت كاس روز عليهم زوز كيسان ماء. وتوا من بعد ما صبيت الماء نخلط الروز والفاح بالقدا في الماء باش يطيب به الروز هكايا. توا باش نزيدهم المحار هكايا، نحطو كيما هكايا. توا نزيد الكعبات نتاع القارص نحطهم هكايا. وتوا باش نقص عليه الغاز نخليه على نار مهيله على الاخر، وباش نغطيها بالكاغط الالومنيوم ونخليها لين الروز نتاعي يطيب. وبهكا البايله نتاعنا لليوم حضرت. شوفوا كيفاش مزينها، وما نحكي لكمش على الريحة كيفاش جات، حاجة بنينه وخفيفة. شوفوا كيفاش الروز طايب من داخل، كل كعبه تجي وحدها طايب في حقه وطريقه، من قد ما نقول لكم بنين وشوية. انا ننصحكم انكم تجربوها، وكان جربتوا ال recette ابعثوا لي تعليقاتكم وقولوا لي شنو رايكم. وما تنساوش كان عجبكم الفيديو متاعنا اليوم، ما تنساوش تعملوا like، فعلوا الجرس باش يوصلكم كل جديد، وكيف كيف تابعوني على انستغرام وكيف كيف على الفيسبوك. وتوا قعد لي غير نقول لكم بالسلامة في فيديو آخر إن شاء الله.